رمضان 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 سكون واطمئنان رمضان اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الجهاد والمسلمين اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي كل مكان في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الجهاد والمسلمين اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم اغفر لنا ولنا يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولنا يا رب العالمين اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم
اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا. اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب الحشر ومن عذاب الميزان. اللهم اغفر لنا ولنا يا رب العالمين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء. اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب الكريم العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب الكريم العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على النبي